يا كنترول يا كنترول، سجل لنا اقوى دخول حسب الدلائل والفعول. 2,000 years. Diamond. وهسه انا عندي، طبعا شباب، هسه انا عندي 23. يلا نبحث. وانا صار بقد 59. واصل لل bedrock، واصل لل bedrock، واصل لل bedrock. طبعا شباب، هاي الألعاب الجديدة جاي اتعود عليها شوي شوي، يعني على قدر، يعني انا جدا ابدأ. يلا نكمل نكمل. نصنع لنا hammer، اثنين كسر، صانع له hammer. ان شاء الله هذا. اوه، diamond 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 diamond. والله فرحان فرحان كلش. بس كم حبة؟ يلا، حبة واحدة احسن من ماكو. يلا نكمل رحلتنا يا الربع، كمل رحلتنا يا شباب. اني هسه مسافر يعني ويا اليوم ب8 بالليل، ما ادري قد راح يطلع لكم اليوم. فالمهم شنو راح يتم افتتاح server ايريث كرافت. ايريث كم موجودين هناك، server ايريث كرافت مع جميع المدن. تغربون تستمر بالعمر. بس شباب، يعني 59، يعني هذا الارتفاع، ما ادري ليش احس هواي حصل ال diamond. انتم شنو رايكم؟ ارتفاع 15 احسن لو اخر شي؟ اعطونا رايكم بالتعليقات. انا احب اقرا التعليقات. انا مثلا بس هذاك الفيديو ادرونا اني ما صار التعليقات. وين رجعنا لنفس المكان؟ وين رجعنا لنفس المكان؟ يا اخي عندي عقل هنا لو شنو؟ تخيل اروح من هناك القى نفس المكان، بس تخيلوا شباب. وين كنا؟ هنا. والعفو، راح اتيه والله. احفر احفر يمين ولا احفر هنا؟ ما راح اسوي مرة شي مناسب. Nice، okay، لا بس حلو. Diamond diamond. هم لافا؟ ليش يا اخي كلها لافا؟ يلا نكمل، ما عندنا شي. Redstone، متأكد راح القى، متأكد هنا راح القى diamond. لا، ذاك مبين مبين. انا فعل كسري يا ما فعل. هسه diamond فعل. متأكد راح القى diamond، متأكد متأكد. أرجوك لا تخيبني. لا، كل هذا الارتفاع ما محصل؟ لا يا اخي، حرامات. مو لا شباب، حرام. يلا نكمل واحدة. بس شنو رأيكم شباب؟ شنو رأيكم الفيديو الجاي يصير الافتتاحية مال server ايرون كرافت؟ اكتبوا لي بالتعليق. الفيديو الجاي يمكن راح اسوي الافتتاحية مال server ايرون كرافت، لأن هذا ال server يعني من صنعي وصنع صاحبي يوسف. طبعا اعذرونا على الحلقة اللي راحت، بس شنو تعرفون، يعني أول حلقة ومشتركين وما نعرف حتى نصمم ولا مونتاج، فسوينا فكرة على قد الحال. طبعا ذاك ال server راح، صار عنده خلل، يعني لا مودات اقدر احط فيه ولا شي. Diamond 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 diamond. كم حبة؟ اعطيني هو حبة. اي. ماكو. يلا شو نسوي؟ احسن من ماكو. كم حبة صارت عندي؟ 20، 19، 23. مو سويت امرات. اليوم اصرف للصبح. شباب، شنو رايكم انتم بالتعليق؟ كتبولي تريدون الفيديو طويل لو لا. وانا خلاص افوق. شوف فوق، اكو، يمكن اكو او اكو وراي وانا ما ملاحظ. يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، إيه، يا الله، يا الله، يا الله، تطلع لنا لافا. طلعت لنا لافا. طبعا السيرفر الجاي راح اعطيكم لمحات عنه. السيرفر الجاي راح يتم افتتاحه شي اكيد قلت واللي هو ب8 بالليل الافتتاح. من تصير الافتتاحية المودات شنو هو؟ هواي مودات، من هي؟ مود الأسلحة، مود الأسلحة، وبعد مود الأثاث، ومود شو اسمه، مود الدروع. يعني هو مودات. أنا مود ال waypoint، يعني من ال waystone هاي العندي شوفوا تاخذ XP، شوفوا تاخذ XP، اي مكان اروحه XP. شنو المكان؟ استنى، هاي وين انا؟ حلو، نرجع بعدين، نرجع. والله شوف والله حلو، شيء جدا حلو يعني، بس ما ادري نادر هذا شباب ولا لا. اكتبوا بالتعليق، اكتبوا بالتعليق. نرجع بعد 20 ثانية نستكشف مكان قريب. طبعا اعذرونا اذا الفيديو يعني طول، بس شو اسوي؟ ما حد يمنتج لي على مود يقص الفيديو. شنو وشتو؟ اسرع اسرع. هاي اثنين. Life steal هذاك راح. طبعا steal لو فافون. شباب، لا لا لا، بدون ضحك ولا شيء، بس لا تنسون، لا تنسون الاشتراك على سخيفة. نرجع ولا شديد. شنو شنو هذا؟ شوف، نتنقل مكانات غريبة عجيبة. شباب، طبعا تعبيت ولهنا اكون. ضبط ضبط.